السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية في الدنيا والآخرة. هذه الطريق ديال سيدي اليماني اللي كتأدي بك لمدينة تطوان. الأغلبية الناس كيستعملوها. طريق وطنية فيها طبيعة خلابة ساحرة، كتدوز على سيدي اليماني وعلى جبل الحبيب وكتوصل لمدينة تطوان الحمامة البيضاء. يلا بينا جميعا نستمتعوا بهذه المناظر الجميله اللي كاين على هذه الطريق هذه. وما تنسوش تابونوا معنا في القناه، جزاكم الله خيرا، على انغام موسيقى رائعه.
da da da